فرضا يعني لو كان يقول لك الآن في هذه اللحظات يعني عندك لقاء مع النبي صلى الله عليه وسلم. ما عنديش تعليق. يعني وش تطلبي منه مثلا؟ لو كان النبي صلى الله عليه وسلم بيننا الآن شعري تقدي تقولي له شعري تقدي تقولي له نحكي له شو وصلنا شو مدين مسلمين ما صالحني جو مسلمين ما. سؤال يا حمدي، لو كان الحبيب عليه الصلاة والسلام موجود ايش كان سوى؟ كان ادى مين اول؟ لو كان موجود؟ مش قادر اقول لك، مش قادر اقول لك صراحة. مش قادر اقول لك، مش قادر اقول لك صراحة. الناس كلها كانت تحب بعضيها، اقل حاجة الناس كلها تحب بعضيها. اسيب الحاجات دي كلها واروح اصلي. لو الرسول موجود اروح اصلي. انا ما بصليش، اكذب عليك؟ ولا بصلي ولا بصليش. طب لو كان الرسول عليه الصلاة والسلام أمامك أمامي؟ أيوه، إيش تقول له في دقيقة؟ يعني أجري تحت رجليه وأبص. إيش تتوقع تقولي له لو قدر لك إنه تجلس معاه لمدة دقيقة لوحدكم؟ سؤال صعب. لو أتمنى مجالسة النبي، يعني الواحد يتمناه في حلمه، بس لو الواقع لو علي أنا ياخذ بيشته يشيلني من الدنيا هذه، لو علي، لو على حسابي.